أعلم أنك أنهكت، تحامل قليلا فهذا هو الطريق، تحامل فأنت قوي جدا. اخترت مجابهة المعارك وحدك محتفظا بحرقة صدرك. تحامل فالأيام ستعلمك التجاوز، ستمر بجانب الألم وتمضي ساخرا، سترى جراحك لا تزال مفتوحة لكنها لم تعد تؤلمك، سيرون ندوبك تشوها ووحدك من يعلم أنها تاريخك. تحامل على الخيبات فبعضها كان ضروريا لتكسب إحساس المسؤولية، لتعرف قدر نفسك. تحامل فسيأتي يوم تقف فيه بثبات بعد أن تأرجحت. نعم قد تسقط مرة صريع البكاء، لكنك ستقفز مرات ومرات من هول فرحك. تحامل فذلك اليوم سيأتي وستضحك على بكاء قديم كان هنا، ستضحك وتضحك من أعماق قلبك. لكل الذين بذلوا قصارى جهدهم ولم ينالوا شيئا حتى الآن، للمتمسكين بأحلامهم بأمانيهم رغم صعوبتها، للذين أرهقهم الانتظار وما زالوا متماسكين، أنتم الأفضل دائما. صدقوني سيأتي ذلك التوهج يوما، سيستمر أبدا وسيطفئ ظلام السنين.